بيقول كلام في منتهى الخطورة. القس قزمان عياد. تعالوا نشوف الفيديو ونرجع نعلق عليه. باركنا. ليه المرد بتاع الرب مع جميعكم اتقال هنا بالذات؟ ليه المرد بتاع ربنا يكون مع جميعكم اتقال هنا بالذات؟ ركزوا. اول ما رفعنا اللفافه من فوق الصينيه فشفنا الرب. فايه يا فندم؟ شفنا ايه يا فندم؟ معلش حضرة القس قزمان عياد الرب يباركك، يعني شفت ايه يا فندم؟ معلش هنعيدها تاني كده. اول ما رفعنا اللفافه اول ما رفعنا اللفافة من على الصينية شفنا ايه بقى؟ من فوق الصينيه فشفنا الرب. شفنا الرب. حضرتك الرب بيبقى في الصينية، الله خالق السماء والارض في الصينية. شفنا جسد المسيح. شفنا جسد المسيح. فاول ما تشوف جسد المسيح ابونا يبص ناحيه الجسد ويبص ناحيه الشعب بيبص ناحية الجسد ويبص ناحية الشعب، هيقول ايه؟ يقول لهم الرب اللي انا شفته ده مع جميعكم. الرب اللي انا شفته مع جميعكم. فده اعلان ان اللي قدامي ده المسيح حقيقي. انا شفت الرب وبقول الرب معاكم اللي انا شفته. متخيلين يا جماعة مدى خطورة هذا الكلام؟ اول ما شفته اخبرت بيه الشعب كله الرب مع جميعكم. الله ده ربنا موجود في وسطينا. ده ربنا موجود في وسطينا اهو. حضور المسيح في الكنيسه ممثل بقوه في جسده ودمه على المذبح. جسده ودمه على المذبح.